مساء الخير خياتي في الله، جيتكم اليوم بوصفة حلوة الله يحلي ايامنا وايامكم. جبتكم اليوم المبرجة، وصفة اقتصادية سهلة تاع زواولة. اول حاجة خياتي قلت لكم طيبوا في ذاك الطاجين، ما عندكش ذاك الطاجين طيبي في طاجين واحد اخر. اول حاجة ديري 3 كيسان نتاع سميد متوسط، زيدي لهم نص كاس سمن ذايب، وزيدي كملي هذاك الكاس نقصي منه صبع زيت. هايا يعني السمن مخلط بالزيت مع كاس واحد نقصي له صبع صح. ديري زيدي له الملح، الملح عينك كي شغل، شوفي عينك يا ميزان، تديري قيس مغرف ماكله، قيس مغرف ماكله تاع قهوة، فهمتي؟ مغرف قهوة تاع ملح، وزيدي ديري في ذوك 3 كيلات تاع سميد متوسط مغرف مغرفه صغيرة تاع قهوة تاع سكر، مغرفه صغيرة تاع قهوة تاع سكر، وخلطي اختي بالسيح كما يقولوا، مش تخلطي. هنا راكم تشوفوا فيا راني مبسس فيه، هاي شغل راكي تفتلي وانتي ما كيش تفتلي. هاي يا اختي دوكا حنايا باش نلموه، ما نلموهش بالماء العادي، لا نلموه بالمزهر. المزهر اختي وبداي لمي لمي وخليه على جهة، ديري له شوية مزهر وخليه على جهة. روحي للتمر، تمر تاع الغرش سواء شريتيه لا شريتي هذاك المنقي اللهم بارك، ما شريتيش كيما هذا ها واش ديري له. المهم هما بين زوج، ديري لهم الزبدة، مغرف تاع زبدة امرسيها بهم مليح مليح مليح، وديري له القرفه، وديري له شوية تاع مزهر. هايا شوفي هاني ندلك فيه مليح مليح. انا هذا في الحق خدمته في الدار ماشي شريته، لي شريتيه ثاني فورية وديري له هذا الاخرين يرجع يطرى الا كان يابس، اما الا كان طري لا. راكم تشوفوا فيا خياتي ندير في القرفه مرحيه هايا ونعجن فيه، اعجني يعجني يعجني اعجني، ومن بعد حليه في sachet تاع بلاستيك بالحلال. ارجعي لهذا تلقيه شوية شرب، تلقيه شرب زيدي شوية مزهر، وقسمي هذه الكمية على زوج، هذه العجينة قسميها على زوج، فهمتي؟ النص الاول حليه بالحلال هايا على تاع بلاستيك، بصح ما تحليش بزاف، ديري غير قيس خبزه نتاع قيس شبر هايا، وديري فوقها التمر، زيدي العجينة deuxième. وهنا تبدا المرحلة، حلي بالحلال يا مدام، حلي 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 هايا. ومن بعد شوفي اللي عندها ال moule ذاك تقطع به، واللي ما عندهاش ال moule كيما حالتي تقطع بالموس. خياتي ما تنسوليش الاشتراك وال j'aime. هايا راكم تشوفوا فيا انا نقطع باش كيما يقولك باش العائلة تاعنا تكبر. هايا راكم تشوفوا فيا انا نقطع فيها. هايا خياتي ومن بعد ساويهم ساويهم ساوي الاخرين، وها هو راهي طابت. هاي ما شاء الله مقادير مضبوطة، حاجة تخرج لك top.